سلام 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 حبوبات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. البنات اليوم جبت لكم الشامية قلب اللوز بحجم صغير في moule صغير. نحتاج فيها زوج كيسان سميد، ونحتاج فيها وحدة la vanille، ونحتاج فيها شوية ملح. ونحتاج كاس سكر. ونص كاس زيت. ونص كاس ماء زهر. نخلطو مليح بالخلاط ولا بال fouet كيما تحبوا حتى يذوب معنا السكر. من بعد نضيفو هذا السائل على الخليط ونخلطوه، ومن بعد نابليكيوه نحطوه في ال plat تاعنا ونقطعوه وندخلوه لل four. اما بالنسبه للشربات راح نحتاجو فيها كاس ونص سكر، كاس ونص ماء، نصف حبه ليمون، ونخلوها طيب. من بعد كينا نشربو الشاميه تاعنا. البنات خليكم على فيديو، مطولش عليكم. ما تنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس لكي يصلكم كل جديد، وما تبخلوش علينا بال j'aime ان اعجبكم الفيديو.